Synchronisation. مازلت نكزيست. الانسان العادي عادي تقريبا ثلث حياته راقد. تسمع، ما هو ثلث مش ثلاث ارباع من حياتك. كي حالاتك يا بخلي يا فاشل يا ما عملت شيء في حياتك. مش عندك باك انت؟ وين bac؟ ال bac وفي انت ترقد، هو يرقد، هي ترقد، هما يرقدوا، احنا نرقدوا. انا بيدي ماشي نرقد. قص عليا الفيديو، 6 متاع الصباح نصور لكم فيديو حتى كان جيت تخلصوا فيه. اما ما خممش نهار علاش نرقدوا؟ خاطر نحن نفونكسيونيو عادي، ناكلوا ونشربوا، اما علاش لازم نرقدوا؟ والله شوف صاحبي، انت مش نكذب عليك، معناها نحن تو 10 محسوب عندنا 3 سنين، عندنا 3 سنين في ال chaîne هذه. كبرت زح. مانيش نكذب عليك، ما عندناش اجابه 100% صحيحه علاش نرقد، خاطر العلماء زملائي يعني مازال ما عندهمش اجابه واضحة علاش بالضبط بالضبط نرقدوا، اما عندنا شوية حاجات تقريبيه، donc au moins نعرفوا شنو يصير كيف ترقد. تخيل معايا تو بعد نهار طويل من الخدمة ولا القرايه، عندك باك، كملت الباك الوليد ولا فرعاد. donc كيما قلنا، تخيل معايا كي كملت نهار خدمه، نهار قرايه، ولا اللطف اللطف اللطف، قعدت نهار كامل شد التليفون متكي تحل في ال reels، يا انسان فاشل يا بخلي اللي ما عملت شيء في حياتك، اللي عندك bac و c'est bon. تو عطيتها وضعية النوم، حطيت راسك على المخدة، جوا قلبي ما في قدي. اول حاجة تصير انه dérivée نتاع مخك يبدا négatif، يعني مخك يبدا دوقه دوقه يطيح، باش يبدا يبطا بشوية بشويه، بدك النجم يرعش فجاة خاطر ال muscles قاعدين يريلاكسيو تو، وتبدا تنفس بشوية بشويه، قلبك يبدا يدق ابطا وابطا حتى لين مرحبا بيك، انت officiellement راقد. تو الحرارة نتاع بدك تبدا تطيح بشوية بشويه. اقعد معي، مازال ما مخك يبدا يخرج في فازات باش الحس اللي محيط بيك ما ياثرش في نومك. donc كان انت من النوع اللي يرقد في العروسات و tranquille، معناها كان توريني كيفاش تعمل الفازة اكون شاكر ليك جدا. والله نحب نرقد، راني راقد 4 سوايع باش نقوم نصور فيديو. مانيش نخلص، راني نعمل فيه بلاش الشيء هذا. وتو باش يبدا اللعب الصحيح، level 2. ما نحن تو في ال deep sleep اللي هي عادة اطول مرحلة في النوم. في المرحلة هذه نجموا نبداو نحكيو على ال growth hormone، هرمون الكبر. تعرف كي تمشي ترينا ومن غدوه كي تقوم تلقى ال partie اللي ترينيتها تحرك بالسيف وتوجع وحالتها حليله، وكان خدمت ساقين ماكش تقوم اصلا. هيكا واش عندك تعمل؟ تقوم تمشي تخدم ولا تقرا، تكمل نهارك كالعاده، تحل فيديو زخامه تتفرج فيه، وكما كنا نحكيو تحط راسك على المخدة ونرجع وين كنا، المرحلة الثانية، واللي تصير عملية تصليح البدن. كل مشكل قطعته في الصاله وانت تعيط وتصيح في الصاله كالمتخلف، لهنا يبدا يتصلح. بالطبيعة باش يتصلح ويرجع اقوى، ونفس الشيء يطبق على العظام زاد. كي تبدا باك ما تقصش على l'entraînement، تكذب على روحك راك ماكش تقرا، juste ارجع ترينا، كون راجل واقرا فرد وقت، معناها عندك وقت، تبداش تكذب على روحك على صاحبي. وكيف كيف زادك تبدا مريض، اسم الله عليك، المناعة نتاعك تبدا راقد وقتها تبدا خدامه top. هذاك علاش ساعات تبدا مريض تقوم صح ستار عادي. وكيف كيف لهنا زاد مخك يبدا يركح في المعلومات نتاعو، الذكريات والحاجات اللي حشوا بهم، contrôle S، واللي ما حشتوش بيه. هذاك علاش كي تراجع قبل ما ترقد تحس المعلومات تشدوا اكثر، خاطر انت قريت، رقدت، دخلت لل deep sleep والغادي المعلومات تجرافيو في مخك. ورد بالك تعملها في الباك يرحم بوك. ونتحركوا من هنا لل level 3، ال REM، rapid eye movement، واذا انت ماكش خريج كامبريدج معناها حركة العين السريعة. ومن اسمها، عينيك لهنا يبداو يتحركوا في حركة سريعة غريبة برشا، ومخك يبدا خدام قش عليه فيا، وقلبك زاد يبدا يدق أكثر من سمارة قلبي قلبي. ومادام مخك خدام وانت راقد، هذا يعني حاجة بركة، سيادتك قاعد تحلم. مسيو سليمان، عيدك مبروك. والاحلام هي بالرسمي اكثر حاجة ماناش فاهمين علاش تصير. مخك يبدا يبربش في حكايات مش normal. انا مرة حلمت اللي انا راكش على التروتوار ونشوف جموعه كيخ جايين يسوقوا في حكه تن، يعني حكه راكبين على حكه تن كبيرة على اساس كرهبه. على جايب كار، طلعنا على جايب كار على تو مصدوم. وبما انك تحلم، donc بدنك يبدا في المرحلة دي مشلول، بدنك مشلول باش ما تطبقش الحاجات اللي تراهم في الاحلام. يعني كان انت تحلم ان انت تجري عقاب الليل، ما مش تقوم في عقاب الليل تجري تصح في حيطي يعني. والمرحلة هذه مهمة برشا للتخمام، ال créativité، ال problem solving، والمشاعر والاحاسيس، مشاعر مفيدة ياسر زاد للذاكرة بعيدة المدى، باش كل لقطة اللي انت قعدت فيها ضحكه وانت صغير تقعد تتذكرها حداكش تعيش انت معناها. وتقعد تدور في ال levels هذوكم، كل دوره بين 90 و 110 دقائق حتى لين تقوم. نوم خفيف، deep sleep، REM، نوم خفيف، deep sleep، REM. والانسان العادي يرقد بين 7 و9 سوايع باش تكون نومه باهيه. لا رقدت شوية باش ما تحسش روحك ماكل ريحه، ولا رقدت برشا باش ما تحس بشيء اصلا. وكان تقعد مثلا البارح ناقص ساعة نوم واليوم ناقص ساعتين نوم، هذوما 3 سوايع ناقصهم نوم، تنجم غدوه كي ترقد تعوض كي 3 سوايع. donc مادام رقدت 8 سوايع زيدهم 3، 8 مع 3 صحيح 11. donc كان غدوه ترقد 11 ساعة ترجعك النوم اللي فاتك الكل. هكا ولا لا؟ هذه ابهم حاجة سمعتها في حياتي. فماش حاجة هكا، ماهوش صندوق النقد الدولي، راه ماكش متسلف. كل نهار ونهار، معناها كان انت البارح رقدت مش مرتاح برشا، كان ترقد ليلة مرتاح عادي تقوم tranquille، معناها تنساه البارح مشى في البارح. صح زخما انا عندي برشا خدمة وما يلزمنيش نرقد خاطر نقعد نخدم. تفضل برا تفرج فيديو القهوه. الكافيين يبلوكي الكافيين يبلوكي الادينوسين اللي هو الهرمون المسؤول على ال énergie اللي يحسك اللي انت تعب وتحب ترقد معناها. و l'effet نتاع الكافيين نجم يقعد في بدنك حتى 10 سوايع. ولهنا une petite story time. فما نهار، فما période صيف عم ناول، معناها عندي خدمة في الحمامات، مشيت نخدم في الحمامات، عندي خدمة فهمتني، خدمة بو 10 ايام 11 نهار هكاك. عاد الليلة الاخرى فهمني هادي، الليلة الاخرى فهمني ولا قلت زايد باش نرقد، خلينا نصبح معناها تفهم فيا، خلينا نصبح. قلت مشيت فما قهوة قريب، مشيت عملت اكسبريس، قلت خلينا نعمل اكسبريس وزوز انفاس قد خلينا نفيق فهمني. لمصلحتي الشخصية والقانونيه، وبما انه الوالد والوالدة يتفرجوا في الفيديو، كي نقول زوز انفاس 100% مانيش نحكي على الدخان، juste حابين نقول نكتب اني نعمل référence لحاجة يعرفوها برشا ناس. كاو ضربتك الاكسبريس نتاع 10 نتاع الليل كيكا، حاس روحي باقي شيء مازلت مدقدق. قلت مادام الفلوس متوفرة والقهوة قريبه نزيد اكسبريس اخرى، شنو المشكلة معناها تفهم فيا جمهور انتم وبرا معناها فهمني. كاو مشيت عملت اكسبريس اخرى، شيء مع نص ساعة نتاع الليل كيكا باقي شيء، ما حس روحي باقي مدقدق ونحب نرقد. قلت اسمعني ما عادش فيه، نعمل تعسيله بوسويعه كيكا فهمني، تعسيله بوسويعه نقوم معنا بعدها بساعة كي نقوم مع ساعتين ونقوم قد فهمني تفهم فيا هادي. كاو حطيت راسي على المخدة مع نص ساعة، حطيت alarme مع ساعتين بعد بساعة، كاو غمضت عينيا قمت 8 متاع الصباح. كنتوا معانا في story من زخامة 100% حقيقية وما فيها حتى détail غلط، خاطر زخامة رمز المصداقية. Merci beaucoup زخامة على القصة نتاعك. إذا أنا بزوز اكسبريس ما نجمش نقوم ليلة على بعضها، فما بالك واحد قعد 11 يوم ما رقدش. قدم لكم راندي جاردنر في عام 1963، كان عمره 17 عام و bien sûr من وكان عنده سؤال: قداش ينجم يقعد الانسان فايق من غير ما يرقد؟ سؤال صعب. عاد لم زوز من صحابه وحكى لهم على فكرته، يا اخي قالوا له برجولية هذه ابهم فكرة سمعتها في حياتي، اما احنا معك. ومن بعد انضم لهم دكتور اسمه ويليام ديمنت، عالم في كل حكاية النوم وكل الدنيا، وبداوا التجربة نتاعهم من غير قهوة، من غير energy drinks، من غير حتى شيء، juste فايق بالرجله عم كراندي، juste كي يحس روحه باش يرقد هكا اصحابه يعملوا له ويرجع يفيق عادي. اول نهارين تعداو لاباس، حاسس بالنوم mais généralement عادي، معناها النوم العادي. النهار الثالث بدا يترهوج، بدا يكون عنده تقلبات في المزاج هكا وماهوش ينجم يركز. وكان تسالني انا هذوما average مواصفات انسان في 2025. وابتداء من نهار الرابع بدا العرض بالرسم، السيد بدا يهلوس في تهلويس خايب، ولا يراه في كي يبدا راكش في الدار، يراه كيف في stop علامات طريق. وصلت بيه الحالة، وما نزيد عليكم حتى كلمة في النقشه هذه، يسخايل روحه لاعب كرة قدم أمريكي أسود البشرة. والله ومتصور نجم نقول اللي هو ماهوش أقرب حاجة للكحلوش، juste اغزر الوجه ما عايش في كوكب زمرد ماهوش معنا خلاص. وكهو عاد مشاكل في الذاكرة وحاله ما نحكي لكش، ومش منجم يحدد ماهية الاشياء، معناها تقول له مد له كيش ليك يقول لك هذه مونجال، تعطيه شوية بيتزا يقول لك شكون طيب المرمز هذا. راندي بالرسمي وصل لي يحلم وهو فايق، يعني هو فايق معنا كي tranquille ويحلم. وابتداء من نهار 9 ما عادش نجم يعمل conversation عادية، يبدا كلامه مكسر وما تفهم منه شيء. وعم راندي ça va الامور شو عامل بالله شوية، شكون حط شلاكه في الفريجيدير؟ وكانوا يخرجوا بيه راهو يعملوا بيه دور وكل، معناها كانوا يخرجوه على الكرهبه décapotable، ما كانش هاز portable عادي معناها. اما بالرسمي السيد كان the walking dead، même pas walking، السيد كان يمشي بالسيف. بعد 11 نهار و24 دقيقة خونا c'est bon باع القضية، مشى عمل تعسيل ورقدت 14 ساعة و40 دقيقة على بعضهم. وكي قام عادي، قام normal، ما قش عليه ما صار شيء، مشى يغسل وجهه وعادي، عبارة عادي، ما صارلوش مشاكل لا على المدى القريب لا على المدى البعيد. وهذا يثبت اللي قلته البكري، انه كي تقعد من البارح ناقص نوم يعني مش بالضرورة ترجعوا اليوم، ماهوش كريدي صح. juste من بعد كي كبر ولا عنده هكايا شوية insomnia، مشاكل في النوم هكايا، واللي بالكشي مش بثبت زاد بالكشي يكونوا عندهم علاقة بالفاز اللي عملها معنا. ما نحكيو généralement نقص النوم مربوط بال mood swings، الخلاق الفاسدة بلغتنا نحن، مربوط زاد بالمشاكل في التركيز، وتنجم بالرسمي تسبب مشاكل في المناعة، خاطر كما قلنا المناعة كي تبدا راقد تبدا وقتها هي خدامه، donc عبارة تترينا فهمت. كي انت ما ترقدش المناعة ما تتريناش، donc مش يكون عندها هذوم. ونقص النوم زاد ينجم يسبب مشاكل في القلب. لما تركني الجميع bien sûr، وما غير شك يسبب زاد الفشله. الانسان يحس روحه مدقدق. تمشي للصاله، ملي كنت تهز الصاله كلها بصباع ساقك، هذا ساقك، ملي كنت تهز الصاله كاملة بصباع ساقك صغير، تولي تليفونك تهزه بالكحه، وال risque تاع انك تضرب وانت تريني يزيد ياسر ياسر. شوفوا الاولاد، الدنيا دي صعيبة صعيبة برشا راه بالرسم، وفما شوية حاجات باش نجموا نحسنوها ونقصوا من الصعوبيه دي. ممكن اهم حاجة هي التعسيله. التعسيله الاولاد، مانيش لاقي كلام، التعسيله ولو بربع ساعة كافي انها تحيلك شطر مشاكل. تعسيله idéalement ما بين نص ساعة وما 3 باش في الليل تنجم ترقد، معناها حتى ولو بربع ساعة كافي انها تعاود تعبي لك l'énergie باش تكمل نهارك tranquille. mais ماذا بيك ما تطولش برشا، معناها نص ساعة max، خاطر وقتها باش تبدا تدخل في ال deep sleep وباش تبدا عبارة دخلت cycle كاملة جديده، عرفت؟ donc كان باش تقوم في وسط ال cycle هذيك باش تحس روحك مدقدق. واسال مجرب، ما تسالش طبيب. وانا الزوز معناها تعسيله باربع دراج ممكن ثاني احسن حاجة اخترعها الانسان بعد الانترنت. برا تفرج فيديو الانترنت. الكل تفرجنا في شوف لي حل، الكل تفرجنا في شوف لي حل، ونذكر كيف اسبوع يمشي وهو راقد. الحالة هذيك كما قال سليمان الروبصة معناتها somnambule. هي وقت اللي الانسان يبدا راقد فجاة يقوم يمشي يعمل دوره، يمشي يجري. فما حالات بالرسمي يسوقوا في الكرهبة وهما راقدين، وهي الحالة وين مخك يعمل erreur في ال deep sleep، مش فاهم روحه راقد ولا فايق بالضبط، والاعضاء نتاعك وال muscles يتحركوا جوهم باهي، والوعي بالوعي، اي بالوعي، وعي. والتخمام نتاعك مسكرين خلاص. وعي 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 وعي. والحالة هذه تجي عادة للصغار، خاطر ال système تاع نومهم مازال مش راكح، مازالوا جدد في الدنيا معناها. كما تنجم تكون نتاج لل stress، زوز انفاس، كما تنجم تكون نتيجة لل stress ولا نقص النوم، تنجم تكون زاده بالوراثه، حاجة في العائلة تمشي. donc كان انت عندك واحد من اقاربك عنده الشيء هذايا، عس على روحك في الليل. واي كي ترى انسان في الحالة هذه تنجم تفيقوا، راهو juste ما تعطيش كف، ما تكونش متخلف، juste تفيقوا دوقه دوقه، ولا مش لازم تفيق اصلا، تفيق فيه رجعوا هكا بشوية بشويه، معناها قودوا الى الفراش، معناها امشي مشي هكا بشوية بشوية للفرش. فما زاد شكون يحكي وهو راقد، وهذه خويا ديما يعملها برجولي، كل مرة يخريني بالضحك. وهذه عادة تكون في ال light sleep، في النوم الخفيف، معناها في المرحلة الاولى بالكل وين المخ مازال مش مركح الامور معناها. وفما زاد ما يسمى بالبوت الليس، وهي الحالة وقت اللي تقوم ما تنجمش تحرك، كتب لك التهلويسات وكله، ترى سمير الوصيف متعدي من غادي وسمير الوافي برجولية مش كابوس، هذا حلم يا معلم. وهذا يصير وقت اللي فجأة مخك يقوم في وسط ال REM، وين قلنا اللي بدنك يبدا مشلول، هذاك علاش مش تتحرك. donc مخك يفيق قبل بدنك، وتقعد كيكة تستنى حتى لين بدنك يوصلوا ال signal اللي انت c'est bon. فما زاد كي انت تبدا تحلم وتحلم باللي انت تحلم، فيما يسمى بال lucid dreaming، برشا anglais اليوم، وين تنجم تتحكم في مجريات الامور، تتفاعل مع كل شيء، و pratiquement بالرسمي تعيش في عالم تتحكم انت فيه بكل شيء، وين كل شيء معمول لك انت بالذمه. معناها تحب نعرفش تعمل super power تولي تطير هكايا، ولا تحب تماركي finale Champions League، ولا تحب تعمل قهوة مع اسلام مخاتشف، كل واحد واحلامه يا اخي. شنو donc توا سكر تليفون، طفي الضوء، كان اختك ولا اخوك يعملوا في حس طيش من الشباك، وحطي راسك على المخدة جوا قلبي ما في، وبرا ارقد. واي no more back زخز back. استناو برشا contenu لنا، وممكن يهبط contenu على الانستغرام، الله اعلم، ممكن بالك I'm just saying معناها. وكهو سلام عليكم، نرجع نرقد يا معلم 7 تو.